قزبر، خردل، هريسه، ملح، les épices، بصل، طوماطيش، ثوم، زنجبيل، شوية فلفل كحل، شوية كرويه، شوية الملح، هريسه، موطار، وشوية تاع الفلفل. نرحو هادو كامل مع بعض. Voilà، هذا هو اللي تحصلنا عليه. نديرو حرابيش كيما هاك. نهز قدر الملعقه، ندير الكيس بلاستيكي ونبدا ندير ب spatula هاك ولا بملعقة ولا سكين ولا voilà، ونحطها هنايا. هنا الكمية اللي حابة ديريها. انا راني درت قيس الساندويتش او الكاسكروط اللي حابين يديروه، نعدلها من على الاطراف. هنايا تلقاوها شوية مرخوفه، ما تزيدوش ال chapelure، خلوها هكذاك، يعني راح تشد روحها. عندنا كاسرونه تاع باش نفورو، راني درتها على النار. بصح الريحة ما نحكي لكمش، راه واحد الريحة. انا نكمل الكمية هذه بهذا الشكل ونعاود نرجع لكم. شوفوا شحال ندير. راني دايرة كسرونه تاع الكسكاس، ندهن الكسكاس بالزيت ونحطهم يفوروا في الكسكاس même pas 3 دقائق ولا 4، يعني يشدوا رواحهم برك. نغطيهم ونخليهم يفوروا. انا نكمل الكمية هذه، déjà راني وريتكم كيفاه يعني حربشتو، درتو حربوش ونفورو ومن بعد نتلاقاو. Voilà، راني بعد ما كملتو فورتو وراه شد روحو. هنا نخليه يبرد، من بعد نديرو في ال boîte هذه ونحطو في congélateur، وندير بيناتهم كيس البلاستيك هذا. Voilà، صدر ونص تاع الدجاج داري كمية معتبره تاع ديري لوليداتك لمجه، ديري كسكروطات وليداتك ولا لدارك ولا ليك، ولا جوعتي ما لقيتيش تاكلي، تجبدي من congélateur تحمريها في شوية زيت قز، تحمريها في شوية زيت زيتون ولا شوية زبدة، وانتي دايرة كسكروط. الله الله، ان شاء الله تجربوها بنات، راح تعجبكم بزاف. ها جوعت وحبيت ندير كسكروط ليا. انا نحمر شوية زبدة، نتوما كيما حبيتو. مع مطلوع، انا جعت حبيت نديرو مع مطلوع سخون. الله الله. قلت لك الا عندك شلاضه ديري شلاضه، ولا واش حبيتي ديري طوماطيش اللي حبيتي ديريها. انا برك درت شوية هريسه وشوية. وانا دايرة كاسكوط. الله الله. بنه ما نحكيلكمش، روعه روعه. جربوها ما كنتش عين تندموا. خدميها وتحطيها في ال congélateur، من احتجتيها ديري وجبة لوليداتك ولا ليك، يعني ما تكونش حاضره عندك الوجبة، تغليها شوية زيت ولا شوية زبدة وانتي دايرة وجبة لوليداتك بصحتهم ان شاء الله. يا رب ما نكونش طولت عليكم في الفيديو. سلام حبوباتي، الى فيديو اخر ان شاء الله.